بالنسبة ل 20 مليون اللي طلبت في الصداقة، انا غادي نوضحها لكم مزيان، لحقاش بزاف ديال الناس خرجوا داروا تعقيبات بلا ما يفهموا. كاين اللي دخل في الامور الدينية وقال لك باللي راه حرام. انا غادي نوضح لكم مزيان. انا ما تنفهمش في الامور الدينية، ولكن اولا انا هذيك السيدة كنت طلبت ليها 20 مليون في الصداق على التبوكيصه ديالي، راه كنت déjà هضرت عليها، والسلاله ديالي، و10 المليون بلا ولاد. ها انتم. بالنسبة للصحيفه اللي كنت صورت معاها مؤخرا، راه غير كندير واحد ال produit لشعري، واحد العشوب طبيعية كنديرو من شعري كيصبح فيه ال produit، ما كنديرو مرة في السيمانة. فعلى داك السبب كان شعري تيبان شي شوية مكلد، وهذاك الشيء عادي. ولكن شوفوا دابا، شوف يعني شعري انا راه خاسر عليه زبالة مال. فكيف ما قلت لكم بالنسبة للسلاله ديالي 20 مليون في الصداق. كيفاش غندير ليها زعما انا مع راسي؟ غنشد 20 مليون في الصداق، وبالنسبة للعقد غادي نعطيها درهم رمزي باش نحلل هذاك الزواج. متفقين؟ donc انا غادي نعطيها الصداق، ماشي ما غاديش نعطيها. والله العظيم الا تبارك الله. شوف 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 الشعر كيف، شوف شوف. كاين الناس اللي كيتفهموا قال لك من حقه يدير اللي بغا. شوفوا الشعر كي كيمشي، ها انسيابي وحريري الخوت. ها نجمعو ونكمل معكم الهضرة. لا اله الا الله. الواحد ما خصوش يبقى يحكم بلا ما يسمع للطرف الاخر، ديما تنقولها. وبالنسبة لهذيك المجلة يمكن كان عندهم شي مشكل في l'objectif، هادشي اللي كنشوف صراحة. انا فاش شفت راسي تصدمت، ولكن هاني غادي غير نحيد العين عليا عادي. شوفوني دابا كي كنبان، اقسم بالله ما داير شي فلتر، قسما برب الكعبة ما داير شي فلتر، تبارك الله. شوف شفتوا. واخا بالنسبة للمحل ديال دار البرزوازي، تنوجه هذا لذاك وجه الركبة جمال الباز. انا درت تنازل كيف ما قلتي في الفيديو باش تجمع راسك وتكون راجل. درت تنازل ولكن ماشي حيت خايف منك، درتو على وجه ولدي، سمعتيني؟ اليوم كان تنازل بشكل رسمي على جميع المستحقات اللي كاينين في هذاك المحل. يعتبر من اليوم فصاعدا هذاك المحل ديال الشاف ليالي ما عندي فيه حتى شي دخل. وبالنسبة لك انت يا وجه الركبة، الا كنتي راجل انا تنقول لك من هذا المنبر هذا حبس عليا دوك الفيديوهات، بركة من ديك البساله. انا عارف باللي كاين شي واحد من عائلتي طرف اللي تيرسل لك هذوك المعلومات، كنقول لك حبس هذاك الشيء وكون راجل. وانا تنوجه لك نداء للصلح باش نحبسوا هذا الشيء، لان طلع ليا في راسي وانا بزز باش درت هذا الفيديو، راه كنت ما غاديش نخرج به، ولكن مزيان نوضح بعض الامور. بالنسبة للشاف ليالي كيف ما كتشوفوا جميعا الامور صعبت عليها، وراكم شفتوها دخلت في واحد الحالة يرثى لها. ولكن بالنسبة لي انا تستاهل ما جاري فيها، لحقاش هي تبعات غرارين عيشه، الله يسهل عليها هي وياهم. كان عند بالها ان الامور كلها سهلة، وان الافتتاح غادي يدوز بطريقة سهلة، وان البيع ديال ال matériel غيدوز بطريقة سهلة. هنا فين كيبان الدور ديالي؟ اللي كيسولوا على شنو كان الدور ديالي في المحل غتعرفوه دابا. شوفوا الامور كيتعقدات عليها، ما حين حتى الافتتاح، ما حين حتى البيع، ما حين حتى الخدمة، ما حين حتى الدري، بزاف ديال الحوايج حصلات فيهم. par contre قبل ما كانش عندها هذا المشكل. انا تنقول لها غير الله يسهل عليك والله يقويك، انا تندعي معاها. كنتفكر غير انا الافتتاح وداكشي كيفاش دوزتو في ظرف سيمانه، كلشي ساليتو، كلشي طرقتو، كلشي داز بخير وعلى خير. راكم عاقلين وشاهدين على هادشي. ايوا نتسناو الايام بيننا وغادي يبان لكم الفرق. الحمد لله رب ضارة نافعة. بعد مرات كيوقع شي مشكل باش كتبان الحقيقة. تبارك الله وحق الله العلي العظيم. شوف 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 شوف، الله العلي العظيم ما كذبت، وانتم تشهدوا بالحق. الا بغيتوا تقولوا الحق، الا هاد الشعر هذا نادر جدا والسلاله ديالي نادرة. خليوني من داك الفيديو اللي داز في المجلة، راه la faute ماشي فيا انا، راه فيهم هما، يمكن l'objectif خاسر. اقسم بالله ما داير شي فلتر، تبارك الله. والله العلي العظيم الا 20 مليون وراه كنت داير المزيان، الحمد لله اللي ما تعطاتنيش ديك 20 مليون، كاين اللي يعطي اكثر. والله العلي العظيم الا تواصلوا معايا في الخاص وقالوا لي والله تتستاهل اكثر. الا كنتي باقي بلا زواج نضربوا لك حل في البيض من غدا. وصلوني بزاف ديال العروض غير باش تكونوا مرتاحين، ولكن انا مازال خصني نفكر، لان هاد الامور هادي ما ساهلاش ان الواحد يدخل في engagement كذا. قال لك اللي زين زين واخا يعوم من اثنين اثنين. اي ما شاء الله.